السلام عليكم. مقارنة الأثمنة ديال الهواتف في المغرب مع بلجيكا. هذا Fairphone 399 اورو. هذا كروسكال 899 اورو. كروسكال 499 اورو، مختلفين في la capacité. أثمنة Apple S 1399، 1389 اورو هو هذا. ال Apple الاخر فيه la référence ديالو، فيه les caractéristiques، ها هما كيدير 1169 اورو. بالنسبة لل Apple الاخر caractéristiques ديالو 1069 اورو. اسمع باسي مزيان. بالنسبة لل Apple الاخر 909 اورو. Apple les caractéristiques ديالو كيدير 919 اورو هو هذا. Apple الاخر 819 اورو. Plus ses caractéristiques مختلفين على la capacité ولا بزاف ديال الحوايج. Apple هذا 669 اورو. بالنسبة لل Galaxy Z Fold 6، داك اللي كيتطوى على جوج، كيدير 1949 اورو. وبالنسبة لل Galaxy Samsung S 25 1449 اورو. Samsung S 25 الاخر مختلفين في 1149 اورو. وهذا و Galaxy simple G Z Flip 6 كيدير 1159 اورو. ها هي 159 اورو. وبالنسبة لل Galaxy S 25 الاخر 128 جيجا 899 اورو. مقارنة بالأثمنة في المغرب، غنمشيو للناس اللي يقدروا الأثمنة اللي في متناول المواطنين تقريبا العاديين. 329 اورو OnePlus. وهذا الاخر 343 اورو، c'est offert، كان تيدير 429 ولا كيدير 343. وهذا ها les caractéristiques ديالو 239 اورو. بالنسبة لامباك هذاك سميت باباه smartphone Android شي حاجة، طون les caractéristiques ديالو هما هادو. هو هذا كيدير 239 اورو. هذا Xiaomi XMI 149 اورو. Google PXL، اشنو التليفون هذا؟ PXL روكسل، وهذا ال caractéristiques ديالو. وهذا Galaxy S 24 128 جيجا، هو هذا 699 اورو. S 24. Samsung A 55 SG 128 جيجا، هو هذا من نصور دابا انا هاد الفيديو. Galaxy شريتو ب 399 اورو، 399 اورو باش شريتو، دابا راه ولا 385. Samsung A 35 شريتو لولدي ب 329 اورو، ولا كيدير دابا 321 اورو. A 35 A 25 239 اورو. Samsung A16 215 euros. Motorola 199 euros، فيه شحال من جيجا؟ فيه 84 واقيلا. موتورولا الاخر 169، 199 euros هو هذا، والاخر 179. موتورولا 129. موتورولا بالنسبة للدراوش 99 اورو، 95. وهذا offerte كيدير موتورولا 109 اورو، كان كيدير في الاول 119 اورو، ولا دابا كيدير 109 اورو، 129 اورو بالنسبة للموتورولا. الاخر offerte تا هو. قلت الاثمنة راه هما هادو، وشوفوا ليا مقارنة مع المغرب، لأنني سمعت بالله العافية شعلات ما في الأثمنة. مازال غادي ندير لكم الأثمنة ديال ال électroménager اللي عندنا في المغرب واللي عندنا هنا مع اللي عندكم نتوما. نتمنى تكونوا ديروا مقارنة ما بين الأثمنة اللي عندنا في المغرب، بلا ما نساو الأثمنة ديال الخضار، الماكلة اللي هي غالية على بلجيكا في المغرب. أنا كنت في المغرب الصيف اللي فات، الأثمنة في مرجان و surtout في مرجان وداك كارفو هذا غالي على هنا في بلجيكا. هادي ماكينة ديال الصابون ميال، هادي راه marque ديال الألمان، هادي 1499 اورو. شحال من كيلو؟ 9 كيلو. كانت تدير 1699، دابا كدير 1499 اورو. ميال حتى هي 1519 اورو. شحال من كيلو؟ حتى هي 10، هادي 10 كيلو. ميال كلشي هادشي الالمان، ها الالمان. هاد المكازا فيه غير السلعة ديال الالمان تقريبا. 1249 اورو، وهكذا 1399 اورو بالنسبة ل AEG هي الالمان je crois. ميال 898، تيختلفوا على الكيلوات وعلى هذاك ال programme ديالهم تيكون plus avancé sophistiqué. الا كان avancé مزيان تتعصر وكتنشف، حيت هنا كاينين الماك اللي كينشفوا حيت الثلج ما كايناش الشمس تينشفوا الناس. 1141، 199 اورو، 1199 اورو بالنسبة للماكينة. شحال من كيلو؟ 10 كيلو، 10 كيلو. بالنسبة les machines à café وداك الشيء، الفيديو الآخر القادم إن شاء الله. ومازال غادي ندير فيديو على المواد الغذائية باش نديرو مقارنة، باش نفضحوا الحكومة اللي دايرة هذاك الشيء عمدا، بغات دير عدم الاستقرار في البلاد. احنا لها بالمرصاد. وهادشي اللي كان، عبدة المال، عبدة المال اللي عندنا في المغرب شادين الحكومة، كيعبدوا المال، كيعبدوا المال. هذا تيعني الا بان ليهم شي حاجة ما يبيعوا راه غيبيعوا كاع ما يعقلوا عليك. 249 اورو بالنسبة للدراوش، ها هي ماكينة الصابون ليسوتو، ليستو، انا قلت ليسوتو. شحال من كيلو؟ 6 كيلو، 7 كيلو، 279 اورو. وهكذا هادو دابا غير ديال الفقراء اللي هنا، اما الاخرين ما كاين غير 1000 اورو للفوق. هادو كاملين 500 اورو لتحت، 600 اورو، 600 اورو لتحت، 700، قول 900، 900 اورو لتحت. AEG سامسونج، هادي سامسونج 9 كيلو. شحال كيلو؟ 9 كيلو كدير 799 اورو. ايوا هادي AEG كدير 799 اورو. AEG مختلفين في هاديك 10 كيلو، الاخرى 9 كيلو، 949 اورو. وهكذا. اتمنى لكم فرجة ممتعة. تسناو الفيديوهات الاخرين، غادي ندير المقارنة ما بين بلجيكا والمغرب دائما في المواد الغذائية، في المواد المنزلية، الكهرو مائية ولا شي تخربيقة أخرى. نشوفوا هذا ال four هذا ديال الغاز، اخر حاجه فيه خمسة ديال بال four ديال بالفران كبير تبارك الله، 1499 اورو، مليون ونص. هذا كيدير 3299 اورو. شي حاجة ما شي حاجة واعرة، كيبان blindé. Voilà، اتمنى لكم فرجة ممتعة وتسناو الفيديوهات الجاية ان شاء الله باش نفضحوا الاثمنة اللي هي مختلفة على ما بين بلجيكا وما بين المغرب، بلادنا العزيزة. نتمنى لكم فرجة ممتعة. السلام عليكم.